मेरी मुराद दारुल देवबंद के मारूफ कारी मशहूर शख्सियत जनाब अब्दुल रऊफ साहब दामद बरकातुहुम, मैं हज़रत से बाअदब दरख्वास्त करूँगा कि आप तशरीफ़ लाएँ कि हम आपकी तिलावत से महसूस होते रहें और दिल को उजाला बख्शते रहें। आखिर में मक्का मुकर्रमा के मेहमान वो तिलावत करेंगे और दुआ भी इंशाल्लाह करेंगे, फिर इशा की नमाज होगी। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दुआ फरमाए अल्लाह तबारक व तआला हमारे इस मुबारक क़ुरआन करीम तिलावत क़ुरआन करीम के प्रोग्राम को कबूल फरमाए और अमन आलम का ज़रिया बनाए, इस्लाम और मुसलमानों की तरक्की का ज़रिया बनाए, हिफाजत और सियारत का ज़रिया बनाए। दुरूद शरीफ पढ़िए। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना मौलाना मुहम्मद व बारिक व सल्लिम अलैहि। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना मौलाना मुहम्मद व बारिक व सल्लिम अलैहि। اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم عليه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ. من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد.
هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ. ठीक है, जाके कंफर्म कर देते हैं हम तो। 5 من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب ندخلوها بسلام. ما شاء الله. ذلك يوم الخلود. لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ. من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب ندخلوها بسلام. الله. ذلك يوم الخلود. لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. وكما أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا هم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد. وكما أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا
هل من محيص وكما أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد هل من محيص إن في ذلك لذكرى إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب وألقى السمع وهو شهيد ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام وما مسنا من لغوب ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام وما مسنا من لغوب الله فاصبر على ما يقولون فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب الله الله ومن الليل فسبحه وإدبار السجود إن في ذلك
خلقنا السماوات والأرض وما بينهما ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام وما مسنا من لغوب إن في ذلك لذكرى إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب والقى السمع وهو شهيد ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام وما مسنا من لغوب فاصبر على ما يقولون فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب ومن الليل فسبحه وإدبار السجود ومن الليل فسبحه وإدبار السجود ولقد خلقنا السماوات والأرض
بينهما في 6 أيام في 6 أيام وما مسنا من لغوب ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام وما مسنا من لغوب فاصبر على ما يقولون فاصبر على ما يقولون فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب ومن الليل فسبحه وإدبار السجود ومن الليل فسبحه وإدبار السجود واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج إنا نحن نحيي ونميت إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير يوم تشقق الأرض عنهم سراعا
ذلك حشر علينا يسير إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير يوم تشقق الأرض عنهم سراعا ذلك حشر علينا يسير فاصبر على ما يقولون فاصبر على ما يقولون فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب الله الله. ومن الليل فسبحه وإدبار السجود واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك حشر علينا يسير نحن أعلم بما يقولون واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج
إنا نحن نحيي ونميت إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير إنا نحن نحيي ونميت إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير يوم تشقق الأرض عنهم سراعا ذلك حشر علينا يسير ذلك حشر علينا يسير نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار فذكر بالقرآن من يخاف وعيد ما شاء الله. الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم الحاقة ما الحاقة وما أدراك ما الحاقة كذبت ثمود وعاد بالقارعة فأما ثمود فأهلكوا بالطاغية وأما عاد فأهلكوا بريح صرصر عاتية
अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। الحاقة ما الحاقة وما أدراك ما الحاقة كذبت ثمود وعاد بالقارعة فأما ثمود فأهلكوا بالطاغية وأما عاد فأهلكوا بريح صرصر عاتية الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ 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 وربك الأكرم الذي علم بالقلم الذي علم بالقلم اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم علم الإنسان ما لم يعلم صدق الله العظيم ما شاء الله ما شاء الله الله मुबारक हो कारी ما साहब شاء الله माशाअल्लाह। वक्त में गुंजाइश नहीं है वरना तो हमारे सामीईन इस जलसगाह में बैठ करके वक्त को भूल चुके हैं।